وإليك بعضا من أخبارهم. قال البخاري: ما اغتبت مسلما منذ احتلمت. وقال الشافعي: ما حلفت بالله صادقا ولا كاذبا ولو أعلم أن الماء يفسد علي مروءتي ما شربته. وقالوا لمحمد بن الواسع: لما لا تتكئ؟ قال: إنما يتكئ الآمن وأنا لا زلت خائفا. وقرئ على عبد الله بن وهب: وإذ يتحاجون في النار فسقط مغشيا عليه. وحج مسروق فما نام إلا ساجدا. وقال أحدهم: ما كذبت منذ علمت أن الكذب يضر أهله. وقال أبو سليمان الداراني: كل يوم أنا أنظر في المرآة هل اسود وجهي من الذنوب؟ هذا حالهم، فكيف حالي وحالك؟ لبسنا الجديد وأكلنا الثريد ونسينا الوعيد وأمنا الأمل البعيد. رحماك يا رب، لماذا تريد الحياة؟ لماذا تعشق العيش إذا لم تدمع عينك من خشية الله جل في علاه؟ إذا لم تمدحه في السحر، إذا لم تزاحم بالركب في حلق الذكر، إذا لم تصم الهواجر وتخفي الصدقة، هل العيش إلا هذا؟ هل العيش والسعادة إلا هذا؟ إذا لم تستطع قيام الليل وصيام النهار فاعلم أنك محروم. قال سبحانه: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. هذه أخبارهم لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. بدأ غريبا وسيعود غريبا. قال صلى الله عليه وسلم: بدأ الدين غريبا وسيعود غريبا، فطوبى للغرباء. إن الذي يقرأ ويسمع عن أخبار السلف وقلة من الخلف يعلم أن الدين يعيش غربة بين أهله. من سمع عن صيامهم وقيامهم وجهادهم أيقن أن الواقع اليوم يحتاج إلى مراجعة وتصحيح. فتعالوا أحبتي ننظر في بعض صور الغرباء مع الصيام. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: ما مات عمر حتى سرد الصيام. أما أمير البررة وقتيل الفجرة عثمان، قال أبو نعيم عنه: حظه من النهار الجود والصيام، ومن الليل السجود والقيام، مبشر بالبلوى ومنعم بالنجوى. وعن الزبير بن عبد الله عن جدة له يقال لها هيمة قالت: كان عثمان يصوم الدهر ويقوم الليل إلا هجعة من أوله رضي الله عنه. قتلوه وقد كان صائما، والمصحف بين يديه والدموع على لحيته وخديه. حبيب محمد ووزير صدق ورابع خير من وطئ الترابا. أما أبو طلحة الأنصاري الذي قال عنه النبي صلى الله عليه وسلم: لصوت أبي طلحة في الجيش خير من 1000 رجل. عن أنس رضي الله عنه قال: كان أبو طلحة لا يصوم على عهد النبي صلى الله عليه وسلم من أجل الغزو، فلما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم لم أره يفطر إلا يوم أضحى أو يوم فطر. أما حكيم الأمة وسيد القراء أبو الدرداء فقد قال: كنت تاجرا قبل أن يبعث محمد صلى الله عليه وسلم، فلما بعث محمد زاولت العبادة والتجارة فلم يجتمعا، فأخذت في العبادة وتركت التجارة. تقول عنه زوجه: لم تكن له حاجة في الدنيا، يقوم الليل ويصوم النهار ما يفطر، لله درهم. كرر علي حديثهم يا حادي، فحديثهم يجلو الفؤاد الصادي. أما من خبر الإمام القدوة المتعبد المتهجد عبد الله بن عمر رضي الله عنهم أجمعين، يكفيه قول النبي صلى الله عليه وسلم فيه: نعم العبد عبد الله. قال عنه نافع: كان ابن عمر لا يصوم في السفر ولا يكاد يفطر في الحضر. وعن سعيد بن جابر قال: لما احتضر ابن عمر قال: ما آسى على شيء من الدنيا، يعني ما أحزن على شيء من الدنيا إلا على 3: ظمأ الهواجر ومكابدة الليل، وأني لم أقاتل الفئة الباغية التي نزلت بنا، يعني الحجاج. وإليك المزيد. عن رجاء بن حيوة عن أبي أمامة: أنشأ رسول الله صلى الله عليه وسلم جيشا، فأتيته فقلت: يا رسول الله، ادعو الله لي بالشهادة. قال: اللهم سلمهم وغنمهم. فغزونا فسلمنا وغنمنا، حتى ذكر ذلك 3 مرات. قال: ثم أتيته
فقلت يا رسول الله إني أتيتك تترى 3 مرات أسألك أن تدعو لي بالشهادة، فقلت اللهم سلمهم وغنمهم، فسلمنا وغنمنا. يا رسول الله مرني بعمل أدخل به الجنة. فقال عليك بالصوم، عليك بالصوم فإنه لا مثل له. قال فكان أبو أمامة لا يرى في بيته الدخان نهارا إلا إذا نزل بهم ضيف، فإذا رأوا الدخان نهارا عرفوا أنه قد اعتراهم ضيف. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره في يوم حار حتى يضع الرجل يده على رأسه من شدة الحر، وما فينا صائم إلا ما كان من النبي صلى الله عليه وسلم وابن رواحة رضي الله عنه. أما مسروق ابن عبد الرحمن الذي كان في العلم معروق وبالضمان موثوق ولعباد الله معشوق، قال عنه الشعبي غشيته يوما، يعني زرته يوما، غشيت مسروق في يوم صائف، وكانت عائشة قد تبنته فسمى بنته عائشة، وكان لا يعصى ابنته شيئا، لا يخالف ابنته من محبته إياها. قال فنزلت إليه فقالت يا أبتاه أفطر واشرب. قال ما أردت يا بنية؟ قالت الرفق. قال يا بنية إني طلبت الرفق لنفسي في يوم كان مقداره 50,000 سنة. قال الله عنهم فوقاهم الله شر ذلك اليوم، فوقاهم الله شر ذلك اليوم، ولقاهم نظرة وسرورا، وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا، متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا، ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا، ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا، ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا، عينا فيها تسمى سلسبيلا، ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا، وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق، وحلوا أساور من فضة، وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إذ صبرتم على طاعتي، سعيكم مشكورا إذ صبرتم على معصيتي، سعيكم مشكورا إذ صبرتم على الأذى في سبيلي. وهذا خبر أخير عن المبشر المحزون المستتر المخزون، تجرد من التلاد وشمر للجهاد وقدم العتاد للمعاد. العلاء بن زياد كان ربانيا تقيا قانتا لله بكاء من خشية الله. عن هشام بن حسان أن العلاء بن زياد كان قوة نفسه رغيفا كل يوم، وكان يصوم حتى يخضر أو يصلي حتى يسقط. فدخل عليه أنس بن مالك والحسن فقال له إن الله تعالى لم يأمرك بهذا كله. فقال إنما أنا عبد مملوك لا أدع من الاستكانة شيئا إلا جئته بها. قال له رجل رأيت كأنك في الجنة، رأيت كأنك في الجنة. فقال ويحك أما وجد الشيطان أحدا يسخر به غيري وغيرك. قال سلمة بن سعيد رؤي العلاء بن زياد أنه من أهل الجنة، فمكث 3 لا ترقأ له دمعة ولا يكتحل بنوم ولا يتذوق طعاما. فأتاه الحسن فقال إي أخي أتقتل نفسك أم بشرت بالجنة؟ فازداد بكاؤه فلم يفارقه حتى أمسى وكان صائما فطعم شيئا. قال سبحانه إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها
وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة: هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب، كما بدأنا أول خلق نعيده، وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. دعوه، لا تلوموه، دعوه، فقد علم الذي لم تعلموه. رأى علم الهدى فمشى إليه، وطالب مطلبا لم تطلبوه. أجاب دعاءه لما دعاه، وقام بأمره وأضعتموه. بنفس ذاك من فطن لبيب، تذوق مطعما لم تطعموه. وتلك الجنة نورث من عبادنا من كان تقيا. وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك، وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته. هل تعلم له سميا؟ لله درهم، كم علت بهم هممهم، وأي كلام يترجم فعلهم.